كيف بتشجع اللبناني؟ بتبلش بالزقفة، وفيك تكفي بالزمور أو بالدبكة، بس عن جد بتشجع اللبناني لما تشتري لبناني وتدفع باللبناني، ومن عنا بيرجع لك 10% cash back على كل منتجات سبينس اللبنانية.